مرحبا بكم من جديد. غنكملو ليكزارسيس ديالنا الاول. ديجا صيبنا لا كيسيون 1 et 2. دابا لا كيسيون 3 calculer et interpréter le coefficient de termination R au carré. Donc on a la question ديال R au carré. Troisième question, R au carré. Ça marche. Alors, je mets R au carré. Il y a SCE, هنا SCT. ولا كاين واحد ناقص SCR هنا SCT. دونك عندي هاد القواعد هادو. هنايا بإمكاني نخدمهم عليهم بجوجهم باش ما بغيت. Ça marche. دونك نخدمو بهادي حنايا. نخدمو بهادي ديك الساعة هادي نعطيها غير شفوية ديك الساعة تخدمو. Ça marche. Alors, شنو هنايا خصني نخدمو بهادي قلنا SCE هنا SCT. شنو كتساوي SCE؟ SCE هي لا somme YT moins Y chapeau au carré sur SCT هي لا somme Y chapeau moins Y bar au carré. Ça marche. Alors la question هنايا خصني نحسب هذا ونحسب هذا، سيتادير نحسب SCE بوحدها نحسب SCT بوحدها. دونك SCT SCE نبداو ب SCT ساهلة. SCT هي لا somme Y chapeau moins Y bar au carré. دونك لا كيسيون هادي كاين واحد الغلط. هنايا لي شابو كيتخلطو هادو هنايا بلا شابو. دونك هادي Y moins Y bar صافي. شابو كاين هنايا. دونك لا somme Y moins Y bar شنو كتساوي هادي؟ سيتادير هنايا خصني نحسب Y bar افيك Y bar شنو كتساوي؟ هي لا somme YT sur N. شنو هي لا somme YT؟ ديجا حسبتها لا somme. فوالا إلا عرفتو هاد الماتريس إكس بريم Y قلنا هو لا somme YT لا somme إكس واحد تي YT لا somme إكس دو تي YT. دونك لا somme YT هي 30. صافي عقلو عليها هاد المهم هاد التكتشاج كنعطيكم هادو باش تعرف إلا قلتلك لا somme YT تستخدم هاد الماتريس. دونك لا somme YT هي 30 هنا 5 دونك هي 6. دونك Y bar est égal à 6. C'est-à-dire هنا هاد لا somme est égal à 1 jusqu'à 5. C'est-à-dire هي Y واحد moins Y bar au carré زائد jusqu'à Y5 moins Y bar au carré. عندي هنا Y عندي من واحد حتى 5. دونك هنا واحد Y واحد هي 7 Y جوج 8 نسبة 20. دونك نكتبهم هي Y واحد هي 7 ناقص Y بار خرجت لي هي 6. دونك هي 6 زايد 8 غادي الثانية Y2 ناقص 6 au carré زايد 5 Y3 ناقص 6. شنو هي Y بار راه فيكس. منقولش Y بار واحد Y بار جوج Y لا هادي ما c'est une constante. Ça marche. فوالا زايد هنايا au carré زايد حنا الثالثة حنا الرابعة. دونك 6 ناقص au carré زايد 4 ناقص 6 au carré. دونك هادي غادي تعطينا نورمالمون SCT دابخي لي كالكول غتعطيك تقدر تطبعها باش تقدر هي 10 أصلا صافي. دونك هادي SCT. دونك باش نحسب SCE هادي SCT SCE. دونك شوف ورقة أحسن هنايا شوف ورقة أحسن. دونك SCE شنو قلنا SCE هي لا somme Y chapeau moins Y bar au carré est égal à 1 jusqu'à 5. هنا لو بروبليم خصني نحسب Y chapeau Y bar ديجا عندي
غنحسب افيك خصني نحسب إيكغيك شابو اي إيكغيك شابو شنو كتساوي؟ هذا لو موديل استيمي شنو تدير هو الإكس فوا أ شابو هادي في الملتيبل سو فورم ماتريسيال هادي كتبتلك هنايا. دونك إلا بغيتي إيكغيك شابو تحط لي راه كيساوي زيرو دونك هي إكس أ شابو شابو على أ شابو دونك هو هذا. دونك سيتادير غنضرب الماتريس إكس فوا الماتريس ديال أ شابو. الماتريس إكس ديجا عندي دونك نحاول نبين الماتريس إكس هو هذا وهذا ديجا درناه. ثم تكون مقيدين هادشي يكون عندها وحدة كلشي واحد جوج دونك فواياش فوا الفيكتور أشابو ديجا لقيناه أشابو هذا فوا الفيكتور أشابو هي 9.5 موان 0.5 موان 1.5 صافي. أي ماتريس عرفلو هادي اش كتعني هادي مثلا هي شابو زيرو هادي هي شابو واحد شابو دو حتى في إكس بريم إكغيك و إكس بريم إكس كل حاجة عارفة اش كتعني. دونك هادي شنو هي هادي قلنا شحال من لين 5 شحال من كولون 3 هادي كنعطيك غير تكنيك باش تعرفها ما سي با لا بين تبقى تكتبها كل مرة نتا غتعرف راسك شنو غيخرجلك. دونك هنايا 3 هنايا 1 دونك هادي الديمونسيون تعطيني دونك هادي 3 بحال دونك هنا تعطيني ديال 5 لين كولون 1 دونك تعطيني هكا أنا كنعرف شنو كيفاش غيخرجلي صافي 5 ديال لي لين و كولون 1. الوغ سيتادير غنضرب هذا في هذا غنفيكسي مثلا الأول هذا في هذا زايد هذا في هذا زايد هذا في هذا تعطيني لافالور الأولى وأنا ماشي. عاوتاني بغيت الثانية هذا في هذا زايد هذا في هذا زايد هذا في هذا الثانية وانت ماشي صافي. دونك هادي ديجا غتعطيني هي 6 هادي 7 هادي 4.5 هادي 6.5 هادي 6 صافي 5 ديال لي فالور. دونك هادي هي 5 1 زعما بغيتي تحسب هاد لافالور هادي فين جاية هادي 1 2 3 4 كاتريام لين دونك 1 2 3 4 تشد هذا هادشي هذا دونك هذا في هذا زايد هذا في هذا زايد هذا في هذا تعطيك 6 ونص صافاش. طبعا انت باش تفيريفي الوغ دونك حنا حسبنا لقينا لي فالور. دونك هادي شنو كتعني هادي هي إيكغيك شابو 1 هادي هي إيكغيك شابو 2 هادي هي إيكغيك شابو جوسكا 5 ça marche إيكغيك شابو 5 باش تعرف. دونك سي طريقة أنا غنمشي نحسب دابا يمكن لي دابا نحسب اس او كلشي خرج. كاين واحد الطريقة ديال الطابلو دابا نوريك دوزيام ميثود حسن. دونك لا سوم دونك إيكغيك شابو لا فالور الأولى هي دونك أنا غدير إيكغيك شابو هادي ديال تي 1 موان إيكغيك باغ بلس إيكغيك شابو 2 موان إيكغيك باغ بلس جوسكا إيكغيك شابو 5 موان إيكغيك باغ دو كاري ça marche. دونك هادي هي شابو 1 هي 6 ناقص إيكغيك باغ هي 6 دونك إيكغيك باغ هي فيكس زايد إيكغيك شابو 2 هي 7 ناقص 6 أو كاري زايد إيكغيك شابو 3 4 ونص ناقص 6 أو كاري زايد إيكغيك شابو 4 6 ونص موان 6 أو كاري. بغيت تستخدم لا طابلة هادي يمكنلك 6 موان 6 أو كاري. دونك هادي غتعطيني هي 3 ونص هادي هي سي او الفالور ديال سي او. بغيت تستخدم لا طابل راه بإمكانك سي بون ما بغيتي تستخدم لا طابل شنو غدير هنايا مثلا تحط 1 2 3 4 5 دونك هنا تعطي إيكغيك تي تعطي إيكغيك شابو
حسب بقيت عاقل هاديك القاعدة ونقوم بيهم. صافي. المهم هنايا شنو بغيت نقولكم، غتكري واحد القناة ديال يكريك شابو وعاد دير يكريك شابو موا يكريك باخ وغتحسب تلقى راسهم هنا التوتال، ولكن يكريك شابو ضروري خصك تحسبها بهاد لا ميطود هادي يكريك شابو. دونك سي با لا بين تبقى دير هاد لاطاك هاد تزيد عليك الخدمة حسبها غير بهاكا، سالي بيا الجلب مزيان غير هاكا راه مزيان سامارش. راه ندير شنو الوقت اس دونك شنو كنحسبو هنايا، كنحسبو ايغو كاري، دونك ايغو كاري هي اس او قلنا على اس تي، اس او هي 3.5 على اس تي قلنا شحال لقيناها ديجا، لقينا هي 10 دونك كتعطينا هنا 0.35 تيكال هي 35%. مامارش شنو قالك هنايا، قالك كالكولي انتربريتي لو كوفيسيون ديتيرميناسيون ايغو كاري، دونك ايغو كاري هنايا حسبنا قالك انتربريتي، دونك هنا شنو غتقول ديجا لقيناه 0.35%، دونك كتقول لنا لو موديل de régression explique. Donc elle est ضعيفة، la qualité d'ajustement ضعيفة، explique seulement 35% de la variabilité de égalité. Donc on peut dire que la qualité d'ajustement, donc on peut dire que la qualité d'ajustement est faible. Ça marche. Donc faible قل 50 راه faible. بالنسبة ل لا كيسيون الأولى يمكن لك تخدمها حتى بهاد لا ميثود هادي، شنو قلنا الورقة لي كتبت فيها قبيلة معرفتش. دونك شنو قلنا هنايا قبيلة، يمكن تخدم حتى بهاد القاعدة، واحد ناقص اس ار على اس تي. شنو هي واحد ناقص شنو هي دي اس تي؟ اس ار هي لا سوم او اي او تي او كار، صافي. وهادي شنو هادي كتساوي اصلا، هي لا سوم يكريك شابو موا يكريك با او كار وتخدم. لا هذا الايرور هو الحقيقي هو يكريك موا يكريك شابو هنايا، صافي. هي هادي على اس تي، اس تي حنا وريتها كيفاش حسبتيها، وهادي هي لا سوم يكريك تي موا يكريك شابو او كاري، صافي. هذا هو الايرور الصغير، سوم يكريك تي موا يكريك شابو او كاري. دونك يكريك شابو انت عرفتي كيفاش تحسبها هنايا هكا بهاد لا ميثود، وعاد دير يكريك موا يكريك شابو، دونك يكريك هما هاد لي فالور هادو اللي عندك في لا طابل، ويكريك شابو انت لقيتيها دونك تحسب هاد لا ميثود صافاش. دونك هادي اونتر بارونتيز، ولكن مزيان تعرفوها راه حسب في الامتحان خصكم تعرفو كلشي. Voilà. Quatrième, mener les tests de significativité individuelle sur chaque paramètre du modèle. Donc, on a mener les tests de significativité individuelle sur chaque paramètre du modèle. On a les tests de significativité individuelle. Donc, on a le test de significativité, comment on va traiter le test de significativité
فهاد لوكا ديال الموديل دو ريغريسيون لينيير مولتيبل. فوالا. دونك quatrième question, test de la significativité individuelle. نتكلم على individuel هو test de student. test de student ça marche. alors قبل ما ندير هاد لو test de student انا خصني نحسب ce qu'on appelle la matrice de variance des covariances. ضروري يعني نعطيك هاد لو تيست individuel وانت ديجا محاسبش هاد الماتريس هذا ديال ماتريس فاريونس دو كوفاريونس ديال شحال لكم الحصه اللي فاتت، خصك ضروري تحسب حيت من تما كنجبدو لي فاريونس ديال دو شاك بارامتر. دونك انا قال لك لي سينيفيكاسيون انديفيدوال سور شاك بارامتر، سيتادير شاك بارامتر تحسب ديالها شابو، دير لو تيست ديال شابو 0 شابو 1 وشابو 2، ثلاثه ديال لي تيست انديفيدوال. دونك اون فا calculer d'abord نكتبها انا باش نعقل عليها la matrice des variances la matrice variance la T variance des covariance باش تجي الجملة مزيانة. الوغ ديجا شنو قلنا، هذا كنرمزولو اشابو هكا. دونك هذا اوميغا ديال اشابو شنو كيساوي لي؟ هو الفاريونس ديال ليرور استيمي فوا اكس بريم اكس موان زان فوا اكس بريم اكس موان زان. ديجا عندي انايا افيك، ديجا هذا حددناه افيك اكس بريم اكس موان زان، ديجا قيسو، ديجا حسبناه. واحد غنكتب لكم هنايا 10 ناقص 2.75 موان 3، هذا سيميتريك. دونك عندي هذا شنو خصني نحسب غير هذا. شنو غندير؟ اي لا فاريونس ديال ليرور او كاري. دونك هادي شنو كتساوي؟ هادي هي سي اف على ان موان بي، هادي هي القاعدة بالنسبة للمسوحة ان موان بي. مسيو التوجير قلنا ان موان بي موان زين صافي. دونك هنايا هي لا سوم او تي او كاري سير ان موان بي. دونك ان موان بي شحال هي 5 ناقص 2 صافي. 5 ناقص لا هنا 3 بي هي لي نومبر دو كوفيسيون استيمي. دونك 3 لي نومبر هنايا. دونك هنا لا سوم او تي، و تي شنو قلنا هي لا سوم حقيقي موان استيمي. صافي. دونك انا شنو غندير؟ نحاول ندير واحد لاطابل نحسب. هادي هي لا دوزيام طابل اللي قبل قلت لكم تحسبوها هنايا. دونك هنا 1 2 3 4 توتال. انا غدير يكريك تي هنا يكريك شابو تي. دونك انا 7 8 نقلها لي فالور من لاطابل لي دوني. هنايا شابو تي وهنا او تي. هنا او تي شنو هي او تي؟ هي يكريك تي موان يكريك شابو. شنو بغيت نحسب هنايا؟ او كاري صافي، حيت او تي هي هادي. دونك غندير او تي او كاري. دونك هذا اللي غاش لينا غنديرو او كاري ديالو، وغادي نلقى لا فالور ديالو هنايا. دونك هادي ديجا حسبتها قبيله في الكيستيون ديال قبيله، قلت ليها ديجا حسبتها. هما هادو ديال شابو 1 6 7 4 0 5 6 7 4 ونص. الشيء هذا كيكون متعلق، يكون خصك تكون عاقل على المطايات اللي درتي والكيستيون اللي درتي. دونك لما قديما قدام. الوغ انا شنو غندير؟ غندير يكريك تي موان يكريك شابو. هذا ناقص هذا وهذا ناقص هذا، عطيني هذا ناقص هذا. نتا ماشي غنرفعو الكاري ديال الكتاب. هنا 1 1 0.5 موان 0.5 موان 1 1
0,25 هنا 4. دونك هادي ماشي با لا بين، هادي ما عندي ما ندير بيها. كيهمني هاد التوتال. دونك هنايا 6 أونص، التوتال هو 6 أونص. سا مارش. دونك أنا شحال تعطيني؟ تعطيني 6 ونص، فوالا 5 ناقص 3 هي 2، تعطينا 3,5. سا مارش. هذا الميثود هادي مهم. شنو كنحسب هنا؟ كنحسب لا ماتريس فاريونس دي كوفاريونس أوميغا. دونك ألوغ شنو كتساوي؟ هذا ديال لي هو 3.5 هو الماتريس ديال إكس بريم إكس موان زاو هذا ترونسبوزي ديال إكس بريم إكس. هذا كيتسمى ترونسبوزي ديال إكس بريم إكس. تعرف السميات مزيان. دونك 10 ألوغ نحاولو نكتبو هنايا. دونك هذا يعطيني نورمالمون. دونك شنو غندير هنايا؟ غندير هذا في هذا تعطيني لا فالور، هذا في هذا تعطيني. دونك هذا كامل غنضربو في 3.5 يعطيني نورمالمون هنا 32.5 موان 8 9,375 موان 9.75. دونك هذا سيميتري كتعاود تكتب هذا هنايا 9.375 هذا هنا لتحت. دونك هذا اللي غنجيبها لي هي هذا في هذا تعطيني 2,437 2,4375 2,4375 3,25. شنو حسبت؟ حسبت الماتريس ديال أوميغا. ألو علاش كنحسب هاد الماتريس ديال أوميغا أصلا؟ علاش كنحسب؟ باش نخرج منو هاد الدياغونال، بخوميي دياغونال ديال هاد الماتريس. دونك هادي قلنا هاد لا فالور هادي هي دايرة. كتبت لكم هادشي هذا الحصة لي فاتت ديال الدرس. هادي هي شابو زيرو، لا فاريونس ديال شابو زيرو هي هادي، و لا فاريونس ديال شابو زيرو هي هادي شابو واحد، و هادي هي لا شابو فاريونس استيمي ديال شابو دو. سا مارش. دونك لا فالور لقيت هي هادي أنا ماشي، و هادي هي هادي، و هادي لهنا هي هادي. بون نقلو على هاد التكمل هذا مهم. غنمشيو ورقة واحدة أخرى. دونك شنو خرجنا هنايا؟ دابخي لو دياغونال دو أوميغا شابو قلنا شنو قلنا؟ فاريونس استيمي ديال شابو زيرو، فاريونس استيمي أو كاري ديال شابو واحد، فاريونس استيمي ديال شابو دو أو كاري. دونك هادي ديال شابو زيرو هي 32,5، هادي 2,8437، هادي 3,25. شنو خصني نحسب؟ ضروري تحسب لهم، تحسب الفاريونس. خصك تحسب غير لي كارتي، بحيث هاد لي تيست انديفيديو كنحتاج فيهم غير لي كارتي كيما درنا في السامبل في التي كالكول نورمال. دونك انا شنو غادي ندير؟ نحسب هادي بلا كاري شابو زيرو هي الجذر هي 32,5، شابو واحد هي الجذر هي 2.437، هادي شابو دو هي الجذر هي 3,25.
دونك ملي كنلقى انا هاد لي فالور كيسهل عليا كيسيون ديال تيستي انديفيديوال. دونك انا تعطيني 5.7800 1.686 1.802. Ça marche très clair, j'espère. دونك شنو غندير؟ عاد نجاوب على هاد لا كيسيون ديالي. هي راه كيسيون هي هادي كتنطق مع خاصك تحسب الأوميغا عاد كدير هاد تيست انديفيديوال. دونك alors donc on applique le test individuel de students normalement au seuil. أنا معطيكش le seuil كنهضر لو سeuil هو ألفا. دونك ناخد هنا le seuil de alpha est égal à 5%. هو كيتسمى لو ريسك، ملي كيعطيك au niveau de risque هي 1 moins ألفا عاد كتخرج منو ألفا. pour les coefficients de A0 A1 et A2. صافي دابا عاد نخدم التيست انديفيديوال. دونك هنا شنو غندير؟ غندير كل واحد والتيست ديالو نورمال. دونك هنايا التيست انديفيديوال شي ميسهل نخرج هادو صافي سهل عليا التسمية. تيست انديفيديوال بوف اشابو زيرو. دونك انا شنو غندير؟ بلا ما نكتب هاد التيست نكتب هكا 0 H1 هنا تقاد 0 تيغال على 0 و 0 ديفيرون دو 0. دونك هادي كتسمى تيست hypothèse nulle. هادي hypothèse alternative. دونك سي ان تيست unilatéral. صافي. الوغ هنا شنو غندير؟ غنحسب ديجا هنا في الملتيبلي بلا ما تقدر داك لي زيطاف بحال السامبل. هنا دوز ديريكتومون ملي دير هاد الخدمة هادي كاملة دوز ديريكتومون حسب تيكالكولي. دونك اللي هي شابو زيرو سيغ لا فاريانس غير ليكارتي ديال شابو زيرو. دونك شابو زيرو ديجا لقيناها فاش في الفيكتور ديال نورمالمون في الفيكتور صافي نلقى الرقم. دونك هادو هما لي فاريابل استيمي وهذا 9.5. دونك شابو زيرو هي 9.5. هذا ليكارتي استيمي ديال شابو زيرو هي هادي لقيتينها 5.800. دونك انا غتعطيني نورمالمون 1.664. صافي هادي هي التيكالكولي. شنو خصني نحسب؟ غنحسب تيتابيولي. تيتابيولي هي تي واحد ناقص ألفا على جوج. هنايا ممكن كنديرو لها مثلا ان موان بي ان موان دو صنيجي ان موان بي. دونك هتجيني هي تي ديالاش ديال واحد ناقص ألفا على جوج. هنا ديالاش ديال جوج. دونك هادي هنا كيكون عندك ان مو ألفا على جوج، ولكن انت في لاطير غتقلب غير على ألفا تيغال 5%. غتمشي للطابل ستودنت تتقلب على ألفا تيغال 5% بلا ما تقلب على واحد ناقص 0.5 على جوج، قلب على 5% نيشان. دونك جوج غتعطيك نورمالمون 4.363. لا مارش. هنا شنو غندير؟ دونك ريغل دو ديسيزيون. انا غادي نشوف واش سينيفيكاتيفيتي ولا ني با. دونك ريغل دو ديسيزيون قلنا تيكالكولي كي دايره شحال عندي هي 1.664. دونك كي داير هنايا صغر نورمالمون ديال واحد ناقص ألفا على جوج اللي كتساوي 4.303. دونك انا شنو غندير؟ الوغ شنو غنقولو؟ دونك هنايا اون اكسبت ليبوتيز زيرو. اون اكسبت ليبوتيز. شنو هي ليبوتيز زيرو؟ اصلا هي هادي. دونك هادي هي زيرو كتيغال زيرو. صافي هاد ليبوتيز زيرو هي هادي. دونك شنو غنقولو هنايا؟ اشابو زيرو ني با شي راه بحال السامبل لأن ما كيتبدلش هادشي هذا ني با سينيفيكاتيفمون
différent de 0. Puisque acceptons l'hypothèse à 0. Donc, là, même test بالنسبة للشابو واحد. نحاول نسوي لكم شي مشكل. Donc, le chapeau 0, le test individuel pour un chapeau واحد normalement. Test individuel pour un chapeau واحد. Donc, أنا شنو قلنا؟ ديجا دابا نكتبو نيشان نبقاو نحسبو هنا التكالكول ديال هذا نيشان ان شابو واحد سيغ لي كارتيب ديال ان شابو واحد. دونك ان شابو واحد دونك هادي هي شابو زيرو شابو واحد شابو جوج. دونك هي موان زيرو فيغول. اش كندير لا فالور ابسولي الا كانت شي قيمة من الموان كنطيرها. دونك موان زيرو فيغول سانك على ليكارتيب. ليكارتيب ديال شابو واحد هي هادي، هي 1.686. دونك انا غتعطيني نورمالمون 0.296. الوغ شنو عندي هنايا؟ هنا التيطابيلي راه مكتبدلش، هادي هي اللي لقيت قبيله، هادي راه مكتبدلش، هادي اللي لقيت هنايا راه كتخدم عليهم كاملين صافي. 4.300 طلعت دابخي الطابل ستيون ديال الفا ديال 0.05 والديكا ديال بارتي جوج. دونك شنو قلنا هنايا؟ اون ريغل دي ديسيزيون هنايا، اون تي كالكولي كي دايره الصغر من تي ديال واحد ناقص الفا على جوج جوج. دونك شنو غنقولو؟ راه بحال قبيله اون اكسبت اش زيرو سيتادير واحد كتساوي زيرو. الوغ دو هذا شابو واحد ني با سينيفيكاتيفمون ديفيرون دو زيرو. واحد الملاحظة هنايا، هنا متبقاش دير شابو هنايا دير غير واحد، بس كنسميه لو كوفيسيون واحد ماشي لو كوفيسيون شابو واحد. لكم درتها موديفيوها قد الموسيقى راسها شي اللي مبغيناش. الوغ شنو كنت من هذا زيرو صافي. ولا كنقول لو كوفيسيون زيرو ني با سينيفيكاتيفمون ديفيرون زيرو. لا ميم شوز هنايا لو كوفيسيون واحد ني با سينيفيكاتيفمون ديفيرون دو زيرو. دونك انا شنو عاوتاني تيست individuel pour A2. دونك au niveau d'examen حاول تزرب، هادشي راه كيعطيك كيسيون ساهلة ولكن فيها بزاف ما تكتب. هنا عاوتاني تحسب تيكالكولي شابو جوج راني كارتيبين راه شابو جوج. دونك هادي ديجا حسبناهم، هي هادي دابخي لي كالكول لقينا هي موان 1.5. دونك لا فالور ابسولي ترجع لي هي 1.5. وهادي ديجا الديكارتي ديالها هي 1.802 دابخي لا ماتريس ديال فاريونس كوفاريونس. دونك 1.802 نورمالمون هادي تعطيني ديجا محسوبة عندي 0.8332. دونك التصايري كيدير عاوتاني تيكالكولي ديجا التيطابيلي ديال واحد ناقص الفا على جوج على جوج ديجا هي 4. دونك هادي كيما قلتلكم غتخدم عليهم 3 فيهم. دونك غير كندير ديسيزيون هنايا شنو تيكالكولي حتى هي صغر ديال واحد ناقص الفا على جوج جوج اللي هي 4.303. الوغ ناكسبت اش زيرو سيتادير ان A2 كتساوي زيرو. هنا غير مكتبتش لو تيست، كتبت لو تيست غادي البوتيز زيرو هي هادي. دونك غنقولو لو كوفيسيون A2 ني با significativement différent de 0. Alors, هنايا ديجا سالينا l'exercice 1. تلقاو الحصة الجاية إن شاء الله un autre exercice qui concerne le deuxième chapitre. متنساوش بارطاجيو مع لي زامي ديالكم، تابوناو،
تخلوا كومنتير. تبارك الله عليكم وبون كوراج طول المونتاج.